هنايا مشيت كيما قلت لكم مشيت لليدل ولو كلير دابا مع لي فيت ديال الفان داني. راكم عارفين كتكون الدنيا عامره. حاولت ناخذ الحويجات اللي ناقصني في الدار، خصوصا الغدا غادي ندير واحد الكاطو. خديت شي حاجات لا كريم و الشوكولا، داكشي اللي غادي نحتاج. دونك غادي نبدا معكم. خديت هاد لو فرomage فري ساموري. انا كنت باغيه ناخذ فيلادلفيا مي ما لقيتش اللي بغيت، لقيت غير اللايت، خصني ناتور. دونك هذا هو اللي غادي نستعمل في الكاطو ان شاء الله. خديت هذا خصني 300 غرام. دونك خديت لو فورما فاميليال. توجور في لو فرomage خديت هاد لو فرomage فري او فين زيرب اللي فيه الاعشاب. خديت هذا الفورما فاميليال 250 غرام. هادو غادي نحتاجهم ان شاء الله. لا كونكويوت هادي لقيت غير ديال الثومه. الماسكاربون اللي غادي نخدم في الكاطو ان شاء الله. غادي نبارطاجي معكم لا غوسيت ديال الكاطو. هنا لا كريم فريش هي اللي كنستعملها في الطبخ. هنا كذلك فرomage الكولوميي، فرomage ديال كروك مسيو هذا ديال لي ساندويتش، لو كاري. وكذلك خديت هاد الموتزاريلا اللي كتكون كريكبات هكا صغارين. خديت بزاف ديال الفرomage. خديت هذا اون طرونش لي مونطال باردون ديال الفولاي حلال. وخديت جامبون دو داند. وهنا الصومون، ماشي الصومون، لا ترويت فومي. دو فرomage رابي خديت 2 ساشي. بالنسبه للكاطو خديت هاد لو شوكولا ديسير نوار، هذا فيه 52%. وخديت شوكولا بلون. خديت لي هاد لي ميني كانابي ناتور اللي غادي ندير فيهم هكا المملحات. خديت جوج. البيض خديت 12. لي زود كاي هادو لقيتهم عند ليدل. خديت هنا واحد البولي حلال، هذا غير بور لو ديباناج كما قلت لكم حتى نمشي عند الجزار. خديت هنا سوريمي، لي باتوني ديال السوريمي. خديت هادو فيهم سون كونسيرفاتور سون اروم ارتيفيسيال. المهم يقدروا يكونوا احسن من دوك اللي كيكونوا دائما عند ليدل. هنايا خديت الطون مي راه مازال عندي تحميره. خديت هنا سكر سنيده، هادشي كيكون عندي غير كان دائما كناخذ منه، خص يكون عندي في ستوك. وهنايا سكر او مورسو. خديت اون سالاد ميلونجي غير صغيره هكا. خديت هاد لي غاليت ديال البلي، كاينين اللي كيمشيو فران وكاينين اللي كديروا فوق البانيني اولا فوق ديريكتومون فوق لابوال. دونك انا خديت هادو اللي كيداروا في لا ماشين كيتبريساو. هنايا كانت واحد لوفر في ليدل في هاد لي كولي طوماط ديال بونزاني، كانوا دايرين 3 اشتي ان غراتوي 1.89 بربعه. دونك كيطيحوا بشي 50 قل من 50 سنتيم الوحده. دونك خديتهم لان ما بقاوش عندي الصراحه في ستوك، وانا كنستعمل بونزاني بزاف. دونك خديت هادو. خديت الروز هذا اللي ما كيلصقش. الزيت خديت 3 يطرو. التورنوسول انا خديت واحد لو جو هذا ديال الملتي فروي، هذا من عند لو كلير. وخديت باك ديال الماء وباك ديال الحليب، هذوك خليتهم في الطوموبيل. غادي تشوفوا هنا خديت علاش خديت الحليب هنايا يطرو زايد. انا كناخذ دومي اكريمي مي لا روسيت ديال الكاطو اللي غادي ندير خص يكون فيها الحليب اونتي، يعني الحليب بحال اللي غادي نروبو غادي ندير معاه الفينيغر ان شاء الله. غادي نبارطاجي معكم لا روسيت. وكان خاصني ناخذ الحليب اونتي. خديت هنا لا كريم اللي غادي نستعمل. خديت لا كريم فلوريت اونتيير. لي كورنيشون. هنايا خديت الملون الغذائي حتى هو غادي نستعملو. صافي هنا بقاو غير لي ليغوم والخبز اللي خديت هنا جوج ديال لي باغيت. هاد البان دومي باغيت ميكوي. خديت البصله، تريو ديال لي بوافرون. خديت البنان. وخديت هنايا ماتيشا اون غراب.
خديت بيزو، داكشي اللي لقيت شويه الخضره اللي فيها زوينه. وهنايا بطاطا وخديت واحد الحامضه هنايا. صافي هادشي اللي خديت في الخضره. كما ان شاء الله كنتمنى لا فيديو تعجبكم. كما العاده كيعجبكم الغوتور دي كورس خليو ليا دي لايك. بالنسبه للكيك الاحمر المخملي اولا الريد فيلفيت كيك، غادي نحتاجو كمقادير 240 مليلتر ديال الحليب الكامل بحال هذا. ضروري خصو يكون كامل لحقاش غادي نزيدو عليه الفينيغ الابيض بحال الا غادي نروبوه. دونك غادي نحتاجو 240 مليلتر ديال الحليب الكامل. غادي نحتاجو ليكيد لاغوم ديال الفانيلا اللي يكون عباره عن سائل، 300 غرام ديال السكر سنيده، 300 غرام ديال لافارين، 2 بيضات كبارين، الملون الغذائي اما عباره عن جل اولا سائل بحال هذا، 120 غرام ديال الزبده بدرجه حراره المطبخ يعني تكون رطبه مو، معلقه كبيره ديال الخل الابيض، نص معلقه ديال الملح، 20 غرام ديال الكاكاو المر بدون سكر يعني بدون سكر، و بيكربونات الصودا اللي كتصلح للاكل معلقه صغيره. دونك هادو هما المقادير. اول حاجه غنقوم بها غادي ناخذ الخل الابيض معلقه كبيره وغادي نضيفها للحليب، غادي نخلطها وغادي نخليها على جنب. غادي ندوزو باش نحضروا الجينواز. دونك اول مرحله في الجينواز غادي نضيف الزبده، غادي نضيف عليها السكر سنيده، غادي نضربهم واحد شويه، غادي نضيف البيض اللي ضربته من قبل غير بالفرشيطه. بالنسبه للفانيلا السائله غادي نضيف معلقه صغيره ونص، ملعقه ونصف. غادي نضيف الكاكاو المر، لان الا بغيتو اللون يجيكم احمر فاتح ما تستعملوش 20 غرام كامله، ديروا غير 15 غرام مثلا. بغيتو يجيكم اللون غامق احمر غامق ديروه كامل. انا ما غاديش نستعملو كامل، غادي نغربلو بطبيعه الحال لان كيكونوا فيه دوك الكويرات. غادي ندير تقريبا 15 غرام. بعد ما تخلط لي الشوكولا مزيان، الدقيق غادي نضيفو تقريبا على 2 ديال المرات، وكذلك داك الحليب اللي درنا مع الفينيغ في الاول غادي نضيفو على 2 خطرات. دونك الدقيق ضروري غادي نغربلو.
هنا الخليط ديالي تخلط مزيان. غادي ندوز للمرحله ديال الملون، وهنايا عينيكم ميزانكم، يعني ما نقدرش الا درتو الجيل يمكن معلقه كافيه. انا غنستعمل السائل غادي نديرو وانا كنخلط باش نشوف اللون اللي غادي يعطيني. غادي نضيف شويه من هذا حتى هو عندي ملون، لان ما جانيش احمر، جاني بحال الا مارون. داكشي علاش قلت لكم نقصوا من بودره الكاكاو. هنايا بالنسبه للمول انا استعملت هذا عندي اكستنسيبل، درتو على 18 سنتيمتر. عندي واحد اخر مي صغر منه داير بحال هكا، دونك غادي نستعمل هذا 3 المرات. كندير ليه بابي الو باش نتاكد بان يعني العجينه ما غاديش تخرج ليا، وكنديرو هكا وسط مول واحد اخر. وهذا كما قلت لكم غادي نقسموه على 3 الاجزاء، وغادي نطيب 3 ديال لي جينواز، ومن بعد نرجع معكم باش نوريكم لي جينواز كيفاش خرجوا من الفران، وندوزو للمرحله ديال لا كريم وديال المونتاج. هنا بغيت غير نوريكم القوام ديال العجينه كيفاش كتكون بحال هكا، وكما كيبان لكم في اللون الاحمر. يعني كما كتشوفوا هنايا حاولت نقسمهم لاجزاء متساويه. خديت 3 ديال الزليفات قد وخويت فيهم هكا يعني ميزاني. هنايا بالنسبه للكريمه غادي نحتاجو 250 غرام ديال الماسكاربون، دو فرomage فري فيلادلفيا اولا سان موري، اي نوع عندكم ديال ليدل ديال الدي. تقريبا غادي نحتاجو 300 غرام. وعندي هنا 20 سنتيلتر ديال الكريم ليكيد انتيير تكون بارده. المكونات كاملين خصو يكونوا باردين، كذلك الضراب وهاد البول ديالو خاص يكونوا باردين مزيان باش كطلع لكم الكريمه زوينه. ممكن تستعملوا كما قلت لكم كريم ليكيد انتيير 30% ولا 35 اولا الكريم فريش ايبيس حتى هي 30 او 35. وبالنسبه للسكر كلاصي غادي نحتاجو 110 غرام. دونك هادو هما المكونات ديال الكريمه. دونك هنايا البول عندي بارد. اول حاجه غادي نضرب حتى هاد الضرب ديالو حتى هو خصو يكون بارد. غادي نضيف الماسكاربون، فوالا، وغادي نضيف عليها فرomage فري 300 غرام سيكون ناتور. كذلك غادي نحتاجو ليكيد ديال لافاني، لاغوم ديال الفاني السائله، نسيت ما ذكرتهاش في المكونات. دونك غادي نضربهم شويه في الروبو. من بعد غادي نضيف ليه السكر كلاصي، وغادي نضيف ليه معلقه صغيره ديال لافاني السائله. غادي نضيف السكر كلاصي، وغادي نضيف معلقه صغيره ديال الفانيلا السائله. منين كنحس بالخليط يعني انسجم ليا مزيان، دابا غادي نضيف الكريمه السائله وغادي نطلع كل شيء على شكل شونتيي. في الاول كنبدا بدرجه
يعني السرعه كتكون قليله ومن بعد غنزيد فيها باش يتقطع ليا مزيان. هذا هو الشكل ديال الكريمه. غادي نغطيها وغادي نديرها في الثلاجه حتى نبغي نخدم بها. بالنسبه لهاد الكريمه كتجي 100% مذاق ديال الفرماج، بحال تقريبا بحال الكريمه اللي كنديرو في التشيز كيك، كتجي بنينه وبهذيك لافاني السائله كتعطيها واحد اللذه، فالصراحه كتجي لذيذه بزاف. بالنسبه لا جينواز ديال هذا الكيك حضرتهم بالليل كما العاده، كنقول لكم كنحضرهم دائما في الليل. وكملاحظه هاد المقادير هادو فيهم غير 2 بيضات، نورمالمون كيداروا المول فيه 15 حتى 16 سنتيمتر با بلوس، مي انا درت 18 باش تجيني شويه يعني كبيبره شويه في العرض. الا درتوها جربوها ب 16 سنتيمتر باش تجيكم الجينواز ديالكم على من هكا. فوالا دونك دابا غادي نديمولي هاد لي جينواز، هاد الاقراص هادو، وغادي نوجدهم باش ندوزو للمرحله ديال المونتاج. اذا هادو هما الاقراص بثلاثه ديال الكيك الاحمر المخملي، غادي ندوزو ديريكتومون للمونتاج. جربت معكم لاول مره هذا الكيك هذا، الصراحه جا زوين بزاف، غير هو خاص اللون الاحمر يتضبط باش يجي فاتح. بالنسبه للكلاصاج راني درتو غير من راسي، جا ثقيل، مره اخرى غادي نبارطاجيه معكم، وهكاك جا بنين بزاف وعجبنا الكاطو. وغادي نعاودو مره اخرى باش نضبط لكم المقادير كما قلت لكم. درت شويه ديال المملحات غنديرها معكم في فيديو اخر. ومشينا عند ما بيل سور هي وبنتها، دوزنا معهم لا سواغي. فكنتمنى لكم سنه سعيده ان شاء الله، تدخل عليكم الصحه والسلامه سورتو، وباي حاجه كتمناوها في حياتكم. كنشكركم على الدعم ديالكم الدائم ليا، وكنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله، وبسلام عليكم.